إذا نظرنا إلى العقيدة الشيعية نجد كثيرا من جوانبها يقوم على أحداث تاريخية حدثت بعد انقطاع الوحي وتمام الدين. أتقتلني أولا تعلم من أنا؟ بل تبنى على شخصيات وجدت بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام واكتمال الرسالة. أن غيبة الإمام عليه السلام هي. لذلك كان من الضروري التعرف ولو بلمحة سريعة على هذا التاريخ الذي أثر في نشأة هذه العقيدة. فسواء كنت شيعيا أو سنيا تعال لنتعرف على بداية الحكاية. السلام عليكم. الإسلام دين يقوم على أصول واضحة بسيطة يشترك بها عموم المسلمين، أصول عقدية ثابتة لا تتغير مهما كانت الأحداث ومهما مر الزمان. هذه الأصول تتمثل في شهادة الإسلام وأركانه التي ذكرت بوضوح في كتاب الله، وقد كانت ببساطتها ووضوحها عقيدة المسلمين منذ البداية في زمن الوحي وبعد انقطاع الوحي. مات عن هذه العقيدة خاتم الأنبياء عليه الصلاة والسلام بعد أن اكتمل الدين وأدى الأمانة وبلغ الرسالة كاملة غير منقوصة تامة بلا زيادة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أصول لم يترك فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم شيئا سريا ولم يحجب منها شيئا خفيا، لم يختص فيها أحدا بدين أو اعتقاد دونا عن باقي المسلمين والعباد. لم يحتج المسلمون بعده إلى وحي إضافي أو أصول جديدة، فقد ترك لهم عليه الصلاة والسلام كل ما يحتاجونه في عبادة الواحد الديان. فمهما اختلفوا ومهما تنازعوا لا تتغير هذه الأصول بزيادة أو نقصان. ومع ذلك كان هناك من لم يكتفي بهذا الإرث النبوي، لم يكتفي بما آمن به المسلمون واجتمعوا عليه في عهده عليه الصلاة والسلام وبعد وفاته، فقام بإضافة أصول ومعتقدات جديدة بحجج وتأويلات بعيدة ليبتعد بذلك عن الإرث النبوي الصافي النقي. فكانت الفرق والطوائف. ما علاقة الشيعة بكل هذا؟ هل يعتبر الشيعة من هذه الفرق والطوائف؟ هل العقيدة الشيعية هي نفس ما مات عنه النبي عليه الصلاة والسلام وترك المسلمين عليه؟ حتى نعرف عن ماذا نتكلم بالضبط يجب أن نتعرف على المعنى المقصود بكلمة شيعة. كلمة الشيعة في اللغة تعني الحب والمناصرة والتأييد، فيقال شيعة فلان بمعنى مؤيدوه ومناصروه ومحبوه. وشيعة آل البيت أو شيعة علي بهذا المعنى لا يختلف عليها مسلم، فكل مسلم يحب آل بيت النبي عليه الصلاة والسلام ويواليهم ويصلي عليهم، بل اتفق المسلمون على عداوة مبغضهم ومعاديهم، وأنه قد خالف ما جاء في محكم القرآن وصحيح السنة. إذن فالفرق بين الشيعة وبقية المسلمين ليس بهذا المعنى اللغوي، ولكن المقصود بمعنى كلمة شيعة حينما نسمعها الآن هو مجموعة من العقائد والتصورات التي تختص بها فرقة الشيعة، حيث تبلورت فرقتهم بشكل جعلهم مختلفين عن باقي المسلمين. التوحيد ليس بتوحيد من دون الإمام. فعلماء الشيعة قد اتفقوا أن الإمامة من الأصول، أن الأئمة معصومين، أنهم يعلمون الغيب، أن لهم ولاية تكوينية. فكلمة شيعة التي نبحث نشأتها في هذه الحلقة تعني المعتقد والفرقة المعروفة وليس مجرد حب آل البيت. فمتى نشأ التشيع بهذا المعنى؟ وكيف تطورت العقيدة الشيعية حتى وصلت إلى ما هي عليه الآن؟ كما هو معلوم أن المسلمين في عصر النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانوا كلهم على عقيدة واحدة، يأتمرون بأوامر الله تعالى ويستنون بفعل وقول وتوجيه رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. توفي النبي بعد تمام الدين واكتماله، ولم يكن هناك وقتها طوائف ولا فرق، وعلى الرغم من وجود علي وفاطمة والحسن والحسين وآل البيت جميعا من آل عباس وآل جعفر وآل عقيل رضي الله عنهم أجمعين، لم يكن في هذا الوقت عقيدة تسمى العقيدة الشيعية، ولا فرقة دينية تسمى الفرقة الشيعية، ولا مصادر خاصة بهم يرجعون إليها وحدهم.
جاءت خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فحكم لمدة 2 و3 أشهر، وقد حفظ الله به في هذا الوقت بيضة الإسلام. اجتمعت على أبي بكر الكلمة حتى توفاه الله، ثم جاءت خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه الذي اجتمعت عليه وقتها كلمة المسلمين جميعا، وحكم لمدة 10 سنوات و9 أشهر، ساد فيها العدل، وقويت وتوسعت دولة الإسلام، وتحققت فيها الانتصارات والفتوحات. ثم جاء من بعده عثمان بن عفان رضي الله عنه الذي اجتمعت على خلافته أيضا كلمة المسلمين، وأدانوا له جميعا بالطاعة والولاء بلا خلاف بين أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا بقية المسلمين. وظل حكمه 12 عاما. بدأت الفتن تثار في آخر حكم عثمان رضي الله عنه، حتى انتهى الأمر بمقتله رضي الله عنه، الذي كان بداية لمرحلة من الاختلافات والفتن بين المسلمين. وبعيدا عن التفاصيل التي لا تغير شيئا في أصل الموضوع الذي نتناوله، طوال هذه الفترة من أيام البعثة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وبعد مماته، ومرورا بخلافة أبي بكر وعمر وعثمان، لم يكن هناك أي أثر لفرقة أو معتقد شيعي بعد، ولم يكن المسلمون وقتها يعرفون عقيدة الإمامية ولا غيرها من العقائد الشيعية الخاصة بهم والتي تعرف بشكلها الحالي. هذه حقيقة ثابتة تاريخيا لا يختلف عليها أحد. تولى علي رضي الله عنه الخلافة، واستمرت خلافته 4 سنوات و9 أشهر، وقد تولاها في جو محتقن بسبب مقتل عثمان رضي الله عنه. تفرق في ذلك الجو المسلمون إلى أقسام: قسم مع معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما والي الشام وقتها، وكان يطالب بالثأر لمقتل عثمان قبل أي شيء، وقسم مع علي رضي الله عنه الذي كان يرى أن يستتب الأمن ويشتد الحكم أولا، ثم يتم الاقتصاص من أولئك القتلة. وسبب رأي علي رضي الله عنه هو أن قتلة عثمان لا زال لهم تجمعات كبيرة ذات شوكة. وقسم آخر بقي على الحياد. أدت تلك الخلافات بين المسلمين إلى حربين بين بعضهم البعض، موقعة الجمل وموقعة صفين، وكانت فتنة كبيرة حتى أنها طالت بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت. فهم مع فضلهم العظيم بشر يعتريهم ما يعتري البشر من أخطاء وقصور. ومرة ثانية لا يهمنا الخوض في تفاصيل تلك الأحداث بقدر ما يهمنا الحقيقة التي تتعلق بموضوعنا، وهو نشأة العقيدة الشيعية. تلك الأحداث قسمت كثيرا من المسلمين، لكن الأمر حتى تلك اللحظة لم يتعدى التأييد والمناصرة، فالكل كانوا على نفس المعتقد الذي مات عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم وورثه المسلمون من بعده، ولم تكن إلا خلافات سياسية فقط. قد يحدث القتال بين المؤمنين ويظلون على الإيمان، كما أشار الله تعالى في كتابه الكريم حيث قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. فسماهم الله تعالى مؤمنين رغم اقتتالهما. وبعد الآية قال الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. لكن تلك الفترة شهدت أول بذرة للتشيع العقدي تذكرها المصادر التاريخية، وهي دعوة عبد الله بن سبأ اليهودي الحضرمي الذي دخل الإسلام. وفي ظل هذه الفتنة دعا إلى تأليه علي رضي الله عنه. رفض علي رضي الله عنه تلك الدعوة لتأليهه، وجمع قائليها ودعاهم للرجوع، وإلا حرقهم بالنار لردتهم. فرجع منهم من رجع، والذين أصروا حرقهم، ومنهم من رجع وهو يضمر قوله تقية. ويبدو أن هذا كان أول ظهور للتقية والسرية الاعتقادية الشيعية في الإسلام. هذه الدعوة المغالية لم تصل لتكون فرقة أو دين خاص، بل كانت مجرد أقوال وانحرافات لمجموعات صغيرة انتهى أمرها في ذلك الوقت واختفت ظاهرا. فيما عدا ذلك لا زال عامة المسلمين على المعتقد الذي تركهم عليه النبي عليه الصلاة والسلام، على الرغم من وجود النزاعات واحتقان القلوب بسبب الدماء التي سالت بين المسلمين. بعد مقتل علي رضي الله عنه بويع لابنه الحسن ابن علي رضي الله عنه الذي حكم لمدة 6 أشهر فقط، ثم تنازل بعدها عن الخلافة لمعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما، وبايع هو وأخوه الحسين معاوية رضي الله عنهم.
تولى معاوية الخلافة واستقرت أحوال المسلمين، واستمر في الحكم مدة 20 عاما هدأت فيها الأمور وخبت نار الفتنة بسبب الصلح الذي قام به ريحانة النبي صلى الله عليه وسلم الحسن رضي الله عنه. وبالطبع لم يكن هنالك أي أثر لفرقة أو معتقد شيعي خاص حتى ذلك التاريخ. بعد وفاة معاوية تولى ابنه يزيد ابن معاوية الحكم، وقد بايعه المسلمون إلا 2 فقط، الحسين بن علي وعبد الله بن الزبير رضي الله عنهم، وأبى يزيد إلا أن يبايعانه، فخرج بسبب ذلك إلى مكة واستقر بها. سمع أهل العراق برفض الحسين مبايعة يزيد، وكانت آثار الأحداث التي ثارت بين علي ومعاوية لا زالت بها بقية في النفوس، فأرسلوا إلى الحسين لمبايعته وحثوه على الذهاب إليهم، وأنهم قد بلغوا أكثر من 18,000 مبايع له، فخرج إليهم رضي الله عنه بأهله. وفوجئ عند اقترابه من الكوفة ببعض من راسله منهم يخرجون إليه ليقاتلوه، وكانت مأساة كبيرة تركت أثرا وجرحا عميقا على المسلمين عامة وباقي أهل العراق خاصة. وتعاطف الكثيرون وخاصة من أهل العراق مع آل البيت، وهو الأمر الذي يشاركهم فيه كل المسلمين حتى يومنا هذا. وقد ندم أهل الكوفة فيما بعد على خذلانهم للحسين، وانتقموا ممن أصدر أوامره بقتله، واستقرت الأمور بعدها. استمرت الدولة الأموية حتى سقوطها عام 132 للهجرة، وحتى تلك الفترة لم يكن هناك أي ظهور للتشيع بعد بصورته العقائدية الدينية المعروفة. نعم، كان هناك تشيع بالمعنى اللغوي للكلمة من مناصرة وتأييد وتحيز، وقد يخرج في أسوأ صورة إلى سب بعض الأتباع للمخالف نتيجة الفتنة الأليمة التي مر بها المسلمون. وكان يقال شيعة علي وشيعة عثمان وشيعة معاوية وشيعة الحسين وشيعة الزبير. لازم نفهم أن كلمة شيعة في ذلك الوقت لم تكن تعبر عن فرقة أو اعتقادات دينية خاصة، إنما المقصود بشيعة أي المناصرون السياسيون لذلك الشخص. إذن فإن عامة المسلمين بما فيهم المناصرون لعلي والحسين ومعاوية على الاعتقاد الأول الذي كان عليه المسلمون أيام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ظل حال المعتقد عند المسلمين على ما هو عليه في بدايات الدولة العباسية. بلغت الحركة العلمية أوجها بعد أن بدأت في وقت مبكر بالاعتناء بالقرآن وعلومه وتدوين السنة وتمحيصها وتمييز صحيحها من ضعيفها. نبغ في تلك الفترة أئمة الفقه والحديث والتفسير وعلومها، كل هذا ولم يكن للشيعة كمعتقد وفرقة دينية أي وجود، بل كانت مجموعات لا زالت متأثرة بأحداث الفتن تتحيز وتتعصب لآل البيت وعلي. وتطور الأمر وبدأ بعضهم يرون أفضلية علي على عثمان رضي الله عنهما جميعا، وكان يطلق عليهم شيعة بهذا المعنى لا غير. إذن زاد على التحيز السياسي نقطة أخرى وهي التفضيل، فبدأت عقيدة تفضيل علي على عثمان من بعض المسلمين تدخل تحت معنى كلمة شيعة. ومع توسع الدولة الإسلامية ودخول كثير من الأعاجم في الإسلام بدأ الوضع يتغير، فكان لكثير من المسلمين الأعاجم مساهمات كبيرة في علوم الإسلام وحفظ الله بهم هذا الدين. إلا أنه على الجانب الآخر جاء بعض الأعاجم الآخرين بخلفياتهم وتصوراتهم الاعتقادية السابقة التي لم يتخلصوا منها بشكل كامل، فوجدوا بيئة خصبة في بقايا فتنة لم تخمد في القلوب بعد، نبتت فيها بذور المبالغات والأقوال المستحدثة بين من يتشيعون لآل البيت رضوان الله عليهم. فظهرت في بدايات القرن الرابع الهجري أول كتب لبعضهم تجمع شتات هذه المبالغات والمستحدثات وتنقلها إلى مرحلة أبعد بكثير من مجرد التحيز لآل البيت وعلي رضي الله عنه وتفضيله. ومن أولئك الكتاب علي بن إبراهيم القمي وتفسيره، ومحمد بن يعقوب الكليني وكتابه الكافي، ومحمد بن الحسن الطوسي وكتابيه الاستبصار وتهذيب الأحكام، ومحمد بن علي بن بابويه القمي وكتابه من لا يحضره الفقيه. ألفت كتبهم هذه تقليدا لما كان قد ترسخ عند المسلمين من علوم للقرآن والسنة، ولكنها لم تتحرى نفس الضوابط العلمية التي ساعدت على ضبط السنة وعلومها في الكتب السابقة، فامتلأت هذه الكتب بالأحاديث المكذوبة والموضوعة التي تؤسس لمعتقد لم يسبق إليه أحد من المسلمين.
احتوت تلك الكتب على كثير من المبالغات والغلو والطعن، بل والأقوال الكفرية التي تنقض أصل الإسلام الذي كان عليه المسلمون قبل ظهور هذه الكتب. تناولت تاريخ المسلمين وتفاصيله ورموزه حتى تلك الفترة بروايات توقع الشقاق بين المسلمين وتوغر صدورهم على بعضهم البعض وتطعن في دينهم. كذب الروايات في تلك الكتب ووضعها وإنكار ما جاءت به من عقائد منكرة يعترف به كثير من مراجع الفرقة الشيعية. ذهب جماعة من المحدثين إلى أن روايات الكتب الأربعة قطعية الصدور، وهذا القول باطل من أصله، ارمي به عرض الجدار. ومع ذلك فلا تزال تلك الكتب هي المصادر الرئيسية لجميع فرق الشيعة التي بدأت تظهر في تلك الفترة، وكل ما كتب بعد ذلك هو شرح أو تفسير لها أو مستخرج منها. فكان القرن الرابع الهجري هو عصر بداية ظهور ونشأة العقائد والفرق الشيعية كمعتقد ديني يعتمد مصادر مدونة ومكتوبة، وسنتناول هذه المصادر والعقائد وتطورها مع الأحداث تفصيلا في حلقات لاحقة بإذن الله تعالى. خلاصة ما سبق، العقائد الشيعية بشكلها الحالي تبلورت عقب أحداث تاريخية، ولم تكن هي عقيدة المسلمين الظاهرة الطاغية طوال 3 قرون من عصر النبوة حتى بداية القرن الرابع الهجري، وهذا أمر يستحق النظر والمراجعة بحيادية وإنصاف من قبل كل باحث عن الحقيقة، وليطرح كل مسلم شيعي كان أو سني هذا السؤال على نفسه: هل عقيدة النبي صلى الله عليه وآله وسلم والمسلمين في عصره وما بعد عصره في القرون ال3 الأولى تلك العقيدة البسيطة الصافية الخالية من غلو أو تعصب، العقيدة التي لم تتأثر بالفتن والأحداث وترفعت عن الخلافات، العقيدة التي تحمل سلامة الصدر لكل من صحب وأيد وناصر النبي صلى الله عليه وآله وسلم وجاهد معه وبعده لحماية هذا الدين والذود عنه؟ هذه العقيدة هل هي الأقوم والأكثر تمثيلا للإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، أم العقيدة المحدثة المستجدة التي تعتاش على الفتن وتتغذى على العصبية والكراهية والمصائب والرزايا التي حدثت للمسلمين والخلافات التي وقعت بين أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وتؤاخذ المسلمين جميعهم بها حتى بعد مرور أكثر من 1300 عام عليها؟ للحديث بقية إن شاء الله.